السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أعزائي المشاهدات، كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير إن شاء الله. كما قلت لكم من قبل، غادي نحاول نحط لكم دي فيديو في اون انصامبل، يعني على حسب المستويات. اذا اول مستوى غادي نبدا به هو السانكيام. غادي نحط فيه الفيديو الاول، ومن بعد غادي نحط لكم كذلك ديال التاسع وديال السيزيام، وان شاء الله الى اقتضى الحال كذلك الا كنتو باغيين نحط لكم دروس في الرياضيات بالنسبه للتاسع. حطوا لي تحت في الكومونتير، غادي نحط لكم في الرياضيات. الوغ بالنسبه هاد الفيديو هادي غادي الصفحه 18. كنت ديجا شرحت انا هادو، كنت ديجا شرحت جوج دروس قبل لي تيب دو تكست، وكنت قلت لكم هضرت لكم على لي تيب دو تكست. اللي مازال ما تفرجش في ديك لا فيديو يتفرج فيها غادي يفهم اكثر علاش كنهضر. كاين 5 د الانواع ديال النصوص. كاين ناراتيف، ديسكريبتيف، ارغيومونطاتيف، اكسبليكاتيف اي انجونكتيف. داكوغ. دونك حنايا اول تيب غادي يعني انا غير شرحتهم بصفه عامه، ولكن دابا غادي نتعمقوا في كل نوع على حده وباش كيتميز وشنو هما المراحل باش نقدروا اننا كومون produire un texte narratif. Les étapes à suivre pour produire un texte narratif. Alors هنايا عندنا في هاد لاباج هادي واحد ليكزامبل، واحد التكست صغيور ديال غيد مو باسون. زويون هاد التكست هذا، يعني نصوص ديال غيد مو باسون. خلاص غيد مو باسون سي ان غران اكريفان فرونسي، وكيهضر اون جينيرال عنده دي نوفيل، معروف هو بلي نوفيل بزاف، وكان كيكتب دي نوفيل رياليست، يعني قصص قصيره وواقعيه، كيهضر على الواقع بصفه عامه. الوغ غادي يعني ملي غتقراو هاد التكست هذا ناراتيف غادي تعرفوا تميزوه على لي زوطخ تكست. داكوغ. دونك هنا غادي نحاول نقرا لكم هاد لا ميزون سيتوياسيون اللي حطيت لكم هنا، وانتم حاولوا تفكروا فيها، حاولوا تخدموها. هاد لا ميزون سيتوياسيون يعني هنا عطيكم واحد اقتراح باش نتوما تكتبوا ان بتي تكست ناراتيف. داكوغ. غنشرح لكم انا هاد الاقتراح وحاولوا انكم تكتبوا، واللي بغى مثلا يشارك معنا في الكومونتير غير ما اللي داكشي في الكومونتير اللي يقدر، والا كان عندي الوقت نحاول ندير معكم حتى انا دي بتيت يعني محاولات دي بتيت سي. داكوغ. سي لو ماتان مثلا، هذا الصباح un homme d'une trentaine d'années، راجل في الثلاثينيات من العمر ديالو، prend tranquillement son café، هز يعني بهدوء القهوه ديالو au balcon، في البالكون de son appartement، في البالكون ديال البرطمه ديالو. لو سوار في العشيه il se retrouve dans une chambre d'hôpital. في العشيه يعني هو لقى راسو في واحد الغرفه ديال السبيطار، لي جونب دون لو بلاطر، يعني لقى راسو ممدود. وفي الصباح كان في البالكون كيشرب قهوه ديالو، العشيه لقى راسو في السبيطار. D'accord. Imaginez ce que l'homme d'une trentaine d'années a pu vivre pendant cette journée. تخيلوا يعني عطيو يعني تخيلوا نتوما اللي عجبكم راجل في الثلاثينيات، شنو هما الحوايج اللي شنو هما الحوايج اللي عاشهم في ديك النهار، خلال ديك النهار. تحاولوا تكتبوها بتي تكست ناراتيف. دونك بعدا باش نعرفوا نكتبوا ان تكست ناراتيف خصنا نعرفوا المراحل ديالو. ديجا قريتهم في التاسع المراحل ديال ان تكست ناراتيف، كنتبعوهم. يعني المهم باش ما نحرقش المراحل نقرا بعدا التكست ونشرحوه، ومن بعد نقول لكم شنو هما هاد المراحل حتى اللي نساهم يتفكرهم. التكست كنتمنى يكون كيبان، واللي ما كيبانوش حط الكتاب قبالته. كنشوف انكم كتسولوني على هاد الكتاب واش كيصلح لجميع التخصصات ديال السانكيام. جدع مشترك علمي وادبي. هذا الكتاب هذا صالح الجامع توت فيليير، هي مكتوبه فيه توت فيليير، جميع التخصصات، الاداب والعلوم والسياسات وشي سونس اخرى اذا كانت كاينه، المهم جميع التخصصات صافي. دونك هذا الكتاب شريوه لكل شيء، يصلح الجميع
التخصصات ديال الساكيام ديال جيدا مشترك علمي ولا ادبي ولا ديني ولا شنو ما كان. داكوغ هنا التكست هذا سي ان بتي شابو. قلت لكم انا كنت شرحت لكم شنو هو البتي شابو. ان بتي شابو يعني كيشرحوا لينا شنو هما الحوايج اللي نقدروا نلقاو، يعني بحال شي خلاصه صغيره، بحال ان بتيت ان بتي ريزومي هنايا كيشرحوا لنا على هذا لو تكست هذا باش نقدروا نفهموه بلا ما نقراو مثلا تكست، ولكن المهم كيعطيونا المعلومات الاساسيه. Une séquence narrative est un récit court inséré dans un texte plus long. Le passage suivant est une séquence narrative extraite de Pierrot, nouvelle de Guy de Maupassant. Donc la séquence narrative est un récit يعني هو واحد الريسي قصير وكيكون يعني شنو نقول لكم لا سيكونس ناراتيف يعني واحد المقتطف سردي. داكوغ هو واحد النص سي ان ريسي كيرويه واحد الراوي وكيكون قصير، كيكون مستخرج من واحد القصه، وهذا الباساج هذا اللي كتشوفوا قبالتكم هو مستخرج من واحد لا سيكونس ناراتيف ديال واحد القصه سميتها بييرو، وقصه قصيره اللي كتبها لنا غي دو موباسون. هادشي اللي كاين هنايا. دونك نشرح لكم القصه التاليه. Madame Lefebvre était une dame de compagnie. السيدة لفيفغ هي كانت واحد السيدة ديال البادية. Une veuve أرملة. Une de ses demi-paysannes arrivant et à chapeau falbala. دونك هاد مدام لفيفغ هي كانت نوعا ما بدوية، مرأة يعني عايشة يعني في البادية، وكتلبس ديك اللباس ديال اغيبون اشابو فالبلا، وكتلبس لي غيبون. عارفين شنو هما لي غيبون؟ كيديروهم البنات للشعر، وشابو فالبلا يعني واحد النوع ديال الطرابش شحال هادي كانوا كيلبسوهم. Alors de ces personnes qui parlent avec des cuirs prennent en public des airs grandioses. Donc هنا le narrateur il nous décrit ce personnage. دونك هنا كيوصف لنا هاد الشخصيه هادي هي مرأة بدويه، كيفاش كتلبس وكيفاش كتهضر وكيفاش كتتعامل مع الناس. دونك بيبليك دي زاغونديوز، دونك هي قويه يعني هضرتها قاصحه. داكوغ Il avait pour servante une brave campagnarde toute simple. كان عندها كخادمه واحد الكومبانيارد، واحد القرويه توت سامبل، كانت عندها خدامه وكانت بسيطه. ديك الخدامه نومي غوز، كان سميت الخدامه ديالها كان سميتها غوز. دونك ها هي شكون اللي لابسه هنايا لو شابو فالبالا، هذا هو لو شابو فالبالا كوم فو فويي سور ليماج. داكوغ دي ريبون. دونك هي كتبان بدويه نوعا ما، فهمتوا؟ يعني امرأة سيدة وفي نفس الوقت عايشة في البادية، فهمتوا؟ الوغ وهذه هي لا سيرفونت ديالها سميتها نومي غوز. لي دو فام هاد العيالات بجوج habitaient une petite maison à Vaux-les-Verts, d'accord, le long d'une route en Normandie au centre du pays de Caux. هاد العيالات بجوج كيعيشوا في واحد الدار صغيره افوليفير، يعني فيها لي فولي، فيها يعني يمكن الستائر خضر ولا المهم واجهه ديالها خضراء، المهم شي حاجه بحال هكا. افوليفير لو لون دون روت، في واحد الشارع طويل اون نورماندي، يعني لو لون دون روت اون نورماندي او سونتر دو بي دو كو. هاد المكان اللي كاين فيه هاد الدار كاينه يعني كتمشي في واحد الشارع كاينه في اون نورماندي في السونتر ديال لي بي دو كو. لي بي دو كو واحد يعني كاينه في فرنسا باسان باريزيان. سي اون ريجيون ناتورال، واحد الجهه طبيعيه فيها يعني بحال قلتوا العربيه ديالهم فرنسا. المهم بي دو كو يعني واحد المنطقه نقول لكم طبيعيه، وهما كانوا عايشين في ديك المنطقه الطبيعيه اللي كتنتمي حتى هي لفرنسا.
وخاصة هي من جهة باريس en Normandie هنايا قالك هنايا en Normandie au centre du pays de Caux. Il appartient au bassin parisien. D'accord. Comme ils possédaient donc regardez ici مازال كنخدموا هنايا هنا le narrateur مازال كيوصف لينا il habitait d'accord. Il était donc l'imparfait ici il décrit يعني كيعاود لنا ولكن كيوصف في نفس الوقت. Comme il possédait l'imparfait devant l'habitation كانوا كيمتلكوا قدام الدار ديالهم un étroit jardin واحد الجريده صغيره. il cultivait quelques légumes وكانوا cultiver هي l'imparfait وكانوا كيزرعوا فيها بعض الخضروات. هاد العيالات بجوج كانت عندهم واحد الجريده صغيره ضيقه étroite c'est-à-dire ضيقه وصغيره وكانوا كيديروا فيها بعض الخضروات كانوا كيستغلوها لصالحهم. دونك هنايا مازال كيوصف لينا or une nuit ولكن واحد الليله on lui vola une douzaine d'oignons. واحد الليله شفروا ليها واحد يعني une douzaine d'oignons عشرات من البصل. الوانون هو البصل. شفروا لها البصله ديالها عارفين جريده صغيره ما غديرش فيها بزاف ديال الخضره دارت فيها داكشي اللي غتاكل هي والخدامه ديالها. الوغ هما شفروا ليها كان يلاحظوا معايا هنايا راه انتقلنا من مرحله الى مرحله اخرى. كنت شرحت لكم هادشي في التاسع. هذه كتندرج لا سيتياسيون انيسيال ملي كنكون مثلا كنوضع كندير واحد لونكادرومون سباسيو تومبوريل ديال الزمان والمكان. كنوصف الشخصيات اللي عندي حاضرين في القصه. دونك هضر على مدام لو فيف وهضر على هذه شو سميتها لا سيرفونت روز وعطى بعض يعني المواصفات لا ديسكريبسيون عليهم. وابري عاد قال المشكل يعني من بدا دونك هنا دخل في المشكل. دونك هنا كان واحد الهدوء تام فيه غير الوصف ومن بعد دخل في المشكل. une nuit ولكن واحد الليله on lui vola une douzaine d'oignons. شفروا ليها مسكينه بصله ديالها. dès que Rose s'aperçut du larcin غير سقط الخبر غوز ديك لو larcin هو لو فول هي السرقه. هيا لو larcin c'est le vol. هي سقط الخبر للسرقه. elle courut prévenir madame Rose هي الخدامه قلت لكم غير سقط الخبر ان البصله تسرقات مشات كتجري prévenir madame باش تعلم prévenir باش يعني تنبئ السيده qui descendit en jupe de laine اللي هبطات عندها بواحد الصايه ديال الصوف. لابسه الصايه ديال الصوف. ce fut une désolation et une terreur. donc هي بالنسبه ليها وكارثه انها تشفرت لها البصله من الجرده. سي يعني بخيبه امل ديزولاسيون ديسيبسيون une terreur يعني شي حاجه خطيره وقعت. on avait volé شفرونا volé madame Lefebvre يشفروا madame Lefebvre. donc on volait dans le pays. ايوا صافي ملي شفروا madame Lefebvre صافي غيبداو يشفروا في المنطقه كلها. puis on pouvait revenir ومازال غيقدروا يرجعوا. هادشي مستحيل يوقع. madame Lefebvre تشفر. دونك هنا نوعا ما نقول لكم يعني نوعا ما من السخريه ولكن ما نقدروا نعتبروها سخريه ولكن هي ما واضحاش. ملي قال on avait volé madame يعني هنا كيعاودها ديك volé on avait volé madame Lefebvre donc on volait dans le pays. ايوا صافي ما بقى خير. اللي شفرت مدام لوفيفر ما بقى تيسير. هذا هو المعنى. الوغ هنا الا لاحظتوا معايا ملي دار لي فيرب هنايا بدا ما بقاوش في لامبارفي ودينا كنشوفوا لي فيرب سون كونجوغي او باسي سامبل. هيا فوالا aperçu couru descendit. D'accord.
هادو هما لي فيرب لي ديال لي زاكسيون اللي وقعوا هنايا. دونك هنايا اذا كنا في لا سيتياسيون انيسيال، ابري ملي درنا ديك اور دخلنا ليليمون بيرتورباتور، العنصر المفاجئ. يعني هما كانوا عايشين بخير مساكن حتى شفرت لهم الوصله. ندوزو le troisième paragraphe. Le bruit du vol se répandit. ديك يعني الخبر ديال السرقة انتشر. Il se répandit. Les voisins arrivèrent. الجيران وصلوا لعندهم. Constatèrent. بداو يعني كيلاحظوا داكشي اللي واقع. Discutèrent à leur tour. تما بداو كيتناقشوا في القضية. Et les deux femmes expliquaient à chaque nouveau venu leur observation et leur idée. وديك العيالات بجوج اي جار كيجي عندهم او جاره كتجي عندهم كيشرحوا لهم شنو وقع من داو جديد، وكيعاودوا لهم داكشي اللي لاحظوا شنو شافوا والافكار اللي جاتهم. داكو ان فيرميي، واحد الفلاح، واحد مول فيرما فيرمي يعني عنده فيرما. ان فيرمي داكوتي اللي ساكن حداهم لو اوفري سو كونساي، هدا ليهم يعني عطاهم هاد النصيحه هذه، قال لهم vous devriez avoir un chien. خص يكون عندكم كلب. vous devriez avoir un chien. هما في الفيرما ما عندهمش كلب، خص يكون عندهم كلب. c'était vrai، حقيقة. دونك هنا من بعد السرقة لاحظوا بزاف د الاحداث بداو كيوقعوا. داك كنت كما قلت لكم من قبل ان الاحداث اللي كيجيو من بعد ليليمون بيرتورباتور، يعني العنصر المغير هو اللي كيديكلونشي ليا مجموعه من الاحداث الاخرى واللي كنسميوها لي بيريبيسي. داكوغ، هادو هما لي بيريبيسي، هما الاحداث المواليه للعنصر المفاجئ في القصه. اتفقنا؟ اذا c'était vrai, cela et devrait avoir un chien. حقيقه خصهم يكون عندهم كلب. دونك شكون اللي كيهضر هنا؟ ماشي ديك الفيرمي ولا ديك العيالات بجوج، هنا كيهضر لو ناراتور، هو اللي كيهضر. سيتي فري. دونك هنا كي امبليكي راسو، هاد لو ناراتور هو اللي كيعاود لينا القصه. كيقول انه بصح خصو يكون عندهم كلب. il devrait avoir un chien quand ce ne serait que pour donner l'éveil. بعد على الاقل يبات عساس ليهم تمايا. pas un gros chien، ماشي خص يكون عندهم كلب كبير. Seigneur, que ferait-elle d'un gros chien؟ يا سيدي يا الله، شنو يديروا هما بكلب كبير؟ il les ruinerait en nourriture. دونك هاد لو ناراتور كيعطي مقترحات وكيعطي كذلك يعني النتائج ديال ديك المقترحات اللي غادي يوقعوا الا داروا العكس ديال داكشي اللي قال لهم. بحال كيقول لهم ها شنو خصكم ديروا. دونك هما واقفين بحال شفتوا الشخصيه واقفه وكتصنت على لو ناراتور كيهضر هنايا. قال لهم يعني السارد الراوي هو راه ما داخلش في القصه، هو راه على برا القصه ولكن كي امبليكي راسو. سيتي فري il devrait avoir un chien. يكون عندهم كلب، ولكن ماشي شي كلب كبير، غير كلب ديال الحراسه. Seigneur, que ferait-elle d'un gros chien؟ شاطر بكلب كبير. il les ruinerait en nourriture. غادي يهلكهم بالماكله، يعني غيتسبب لهم في الافلاس. الى مثلا خداو كلب كبير خصهم دابا يتسبب لهم في افلاس، بمعنى انا خصهم يعطوه ياكل بزاف. دونك الشيء اللي هما خصهم غير كليبي صغير باش ما يهلكهمش. que ferait-elle d'un gros chien؟ il le ruinerait. mais un petit chien خصهم ياخذوا غير un petit chien. En Normandie, on prononce qu'un petit chien. في نورماندي يعني دونك انا هاد نورماندي هادي ما عارفاش بالضبط، ولكن كنظن هنا سي ان بي المهم قريب لفرنسا. و المهم هنايا وكاين يعني كينطقوا يعني كيهضروا بالفرنسي مبدل شويه، يعني ماشي الفرنسي اللي هي هنقولوا فرنسي العربيه ديالهم مثلا. دونك ان بتي شير ما كيقولوش ان بتي شير، كيقولوا له ان كان. on prononce un can. d'accord. un petit freluquet de can. un petit freluquet de can qui jappe اللي كينبح. d'accord. دونك هادو كلهم داخلين في لي بيريبيسي.
كلهم بيريبيسي كيما كنا كنديروا العام اللي فات. غوز كي ايمي لي بيت، هاد الخدامه كانت كتبغي بزاف الحيوانات. ابورتا سي ريزون، بدات كتعطي الحجج اللي ديفوندي افيك استوس، كتعطي بعض الحجج وكانت كتدافع عليهم مزيان باش السيده لوفير مدام لوفير تقبل الفكره ديال انها تاخذ كلب، تبنى واحد الكلب اللي غيكون عندهم في الدار واللي غادي يساعدهم في الحراسه وغادي يحميهم كذلك. دونك هي كان كيعجبها الحيوانات وبدات كتشجعها على الفكره انها تاخذ كلب. دونك il fut décidé qu'on aurait un chien, un tout petit chien. دونك خصهم يقرروا انهم ياخذوا كلب صغير. طبعا هذه هي القصه. الوغ هذا لا سيتياسيون فينال ولا ليليمون دو لا يعني ليليمون دو ريزوليسيون هو ديجا هو انهم يكون عندهم كليب، ولا سيتياسيون فينال هو هذه هي انهم صافي خداو قرار انهم ياخذوا كلب. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا النص جيدا. هادشي علاش كيهضر هنا ان نهضروا بعد على غوتني ولا واخا نصاوب بعد معكم هذا لي غي اناليزي. دونك راح نقرينا النص كي راكونت ليستوار دو مدام لوفيفر. شكون اللي كيعاود لينا القصه ديال مدام لوفيفر؟ سي لو ناراتور، سي لو ناراتور كي راكونت ليستوار دو مدام لوفيفر. شكون اللي كيعاودها؟ هذاك اللي كيعاودها ما بينش هنا، ما داخلش في القصه، شي واحد كيعاودها لينا ولكن حنا ما عارفينوش، هذاك كنسميوه لو ناراتور الراوي. سي لو ناراتور كي راكونت ليستوار دو مدام لوفيفر. Deuxième question, qui sont les personnages de ce texte et où se trouvent-ils? شكون هما الشخصيه ديال هذا النص وفين كاينين؟ Les personnages de ce texte sont madame Lefebvre, pardon, la servante Rose, كذلك. On a aussi les voisins. Le voleur ما كاينش هنا، ما باينش خلاص، le voleur شفر ومشى بحالو. ما كاينين les voisins و infirmier بالضبط. كاين ان انفيرميي اللي باردون انفيرميي باردون ماشي ان انفيرميي واحد مول الفيرما اللي كان ساكن حداهم وعطاهم نصيحه اش غيديروا. و سو تروف-t-il؟ il se trouve près dans le jardin كاينين في الجردة près de la maison de madame Lefebvre بالضبط فين en Normandie au centre du pays de Caux. Le pays de Caux. Alors 3 quel événement a perturbé la vie des deux personnages؟ شنو هو الحدث اللي غير الحياة ديال ديك الشخصيتين بجوج؟ et comment est-il introduit وكيفاش تدخل الحدث؟ quelle remarque faites-vous sur le changement qui intervient dans les temps verbaux؟ donc l'événement qui a perturbé la vie يعني الحدث اللي غيرنا la vie des deux personnages est le larcin le larcin du jardin de madame Lefebvre، يعني السرقة اللي تعرضت لها الجردة ديال مدام لوفيفر. Comment est-il introduit? Il était introduit par un moyen, par un indicateur temporel, or, donc qui marque la surprise, tout à coup, soudain, فجأة شي حاجة وقعت. دونك قال لك هنا ملي درنا هاد ليليمون هذا اللي انترودوي هاد ليليمون بيرتورباتور، شنو لاحظتي على لي طون فيربو الازمنه واش تبدلوا؟ وي دونك d'abord dans la situation avant l'élément perturbateur on remarque, on observe les verbes sont conjugués en imparfait parce que le narrateur il décrit ici les personnages, mais après l'élément perturbateur tout est changé. Donc les temps verbaux les dominants c'est le passé simple, le temps verbal dominant ici c'est le passé simple هنايا لاننا دخلنا في المرحله ديال الغاء، يعني اش كنقولوا لها، المرحله ديال المعاوده الغاكونت. هنا ما كانش، هنا كان كيوصف ولكن هنا كيعاود مباشره الاحداث اللي وقعات وخدمنا لو باسي سامبل. داكوغ هذا هو اللي تغير. 4 cet événement on a déclenché 2 autres lesquels هذا l'événement هذا ديال السرقه تسبب في جوج ديال لي دوطخ ايفينمون. شنو هما؟
الوغ ملي تشفروا ملي هاد يعني تشفرت الجردة، اول حاجه وقعت هو ان غوز il courait pour prévenir madame Lefebvre. اول حاجه هي ان الاخرى مشات كتجري باش انها تعلم مولاتها، تعلم السيده ديالها. داكوغ. اي ابري ليليمون هذا ليفينمون الثاني هو ان هذا لو بروي دي فول se répandit dans toute la campagne. يعني ان هذه السرقه هذه انتشرت في القريه كلها، وبالتالي يعني تعرفت ان مدام لوفير مسكينه تشفرات. دونك هادو هما لي دو زيفينمون اللي وقعوا، هو ان غوز علمت السيده ديالها، وليفينمون الثاني هو ان السرقه انتشرت في يعني الحدث ديال السرقه انتشر في القريه كلها. Qu'est-ce qui a été décidé dans la situation finale? شنو القرار اللي خداو في التالي؟ Donc ce qui a été décidé dans la situation finale, c'est d'avoir un petit chien. هو انهم يكون عندهم كليب صغيور، un tout petit chien. La dernière question, à partir des réponses précédentes, identifiez les étapes de la séquence narrative. من خلال الأجوبة اللي خدينا هنايا على هاد الأسئلة هادو، شنو هما المراحل ديال واحد لا سيكونس ناراتيف، المقتطف سردي. اذا كما قلت لكم كتكون عندنا دون اون سيكونس ناراتيف واحد تكست ناراتيف ضروري غتلقاو هاد المراحل. كتلقاو لا سيتوياسيون انيسيال، ليليمون بيرتورباتور، لي بيريبيسي، ليليمون دو ريزوليسيون هو الفكره ديال الحل، وكيكون عندكم لا سيتوياسيون فينال. Au début, avant l'élément perturbateur, on remarque le ton verbal dominant, c'est l'imparfait. Après l'élément perturbateur, il y a directement à prendre l'élément perturbateur. L'élément perturbateur, quand le passé simple et le ton verbal dominant. من بعد ديك الساعتين كيبقى في لي بيريبيسيز تقدروا تلقاو l'imparfait, passé simple ou il y a un discours qui est présent en général. بحال هنا مثلا vous devriez avoir un chien. هنايا كاين عندهم خصكم يكون عندكم قال لهم خص يكون عندكم الاخر لو شي هنا كونديسيونيل بريزون، خاص يكون عندكم. سي ان كونساي هنايا il offre un conseil, donc c'est un conditionnel de conseil. كذلك باش تعرفوا ان تكست ناراتيف كيكون عندكم واحد الكادر ديال الزمن والمكان، كيكون عندكم شخصيات كيوصفوهم السرير، كيكون عندكم ان ناراتور اللي كيعاود لكم القصه، احداث كاينين لي طون فيربو دومينونسون لو باسي سامبل اي لامبارفي اوسي. هاد المراحل اللي قلت لكم ديال لا سيكونس ناراتيف، دونك هذا هو لو تكست ناراتيف صافي معروف. دونك الا عرف الى لقيتو هادشي اللي قلت لكم صافي هذاك سي ان تكست ناراتيف. داكوغ. قلت لكم في لي بيريبيسي بالنسبه لا سيتوياسيون انيسيال كيكون غالب لامبارفي، في لي بيرتورباتور كيجي مورا غالب الباسي سامبل. في لي بيريبيسي كتقدروا تلقاوهم بجوج، الباسي سامبل وكتلقاو يعني باسي سامبل ملي كيكون ناراتور باغي يعاود، لامبارفي ملي كيكون باغي يوصف، ولا كتلقاو لي طون دي ديسكور مثلا بحال لامبيراتيف البريزون مثلا الا كان ان ديسكور ان ديالوج entre les personnages. D'accord. Qu'est-ce qu'il faut retenir? Que la séquence narrative est organisée selon la structure du schéma narratif. كاين واحد لو شيما ناراتيف، يعني ما معنى لو شيما ناراتيف؟ يعني مراحل اللي كنتبعوهم باش كنكتبوا واحد القصه. لا يعني il comporte donc شنو هو هذا لو شيما ناراتيف؟ كاين لا سيتوياسيون انيسيال، l'élément perturbateur, les péripéties, l'élément de résolution et la situation finale. La situation initiale ou introduction كنسميوها اما situation initiale كنسميوها كذلك introduction qui informe sur le moment، كتعلمنا على اللحظه لو lieu على المكان لي circonstances de l'action، ويعني وديك العناصر والظروف اللي وقع فيهم الاحداث بريزونت لي بيرسوناج، وكتقدم لينا الشخصيات كما قلت لكم انا. لي بيرتورباسيون اولا كنسميوها الكومبليكاسيون العقده، ou fait imprévu او لا حدث الغير منتظر كي رومبلي ليكيليبر اللي كيهرس ديك التوازن اللي كان في لا سيتوياسيون انيسيال اون كريون اون تونسيون كيخلق واحد التوتر.
il oblige les personnages à réagir وكيخلي ان الشخصيات انهم يديروا ردود افعال. دونك هما كانوا مهدنين ما عليهم بهم مرتاحين وفجأة وقع هذاك الحدث وخلى ان يوقع التوتر وبدا الشخصيات كيديروا افعال وردود افعال. عندنا لي بيريبيسي سيتادير لونسومبل دي زيفينمون. لي بيريبيسي هي مجموعه ديال الاحداث الغير منتظره qui intervient dans la vie d'un héros de roman ou de théâtre. يعني مجموعة من الأحداث الغير منتظرة اللي كتدخل في الحياة ديال البطل أو ديال شي رواية أو مسرحية أو دونك هما هذوك لي بيريبيسي. هما هذوك اون جينيرال كيكون هاد الكلمة ديال البيريبيسي كتكون خاصة في الروايات الطوال أو لا حتى في المسرح، ولكن حتى في النوفيل راه كاينين أي أحداث جات من بعد لي مون بيرتورباتور فإنها كتسمى des péripéties. D'accord. L'élément de résolution يعني العنصر ديال الحل met fin à l'action et résout le problème. العنصر ديال الحل هو اللي كيقرب لينا صافي النهايه ديال المشكل، هو الحل ديال المشكل. الحل ديال المشكل هنايا هو انهم خداو ديك ديك باردون عرفتي صافي انا مشات لي هاد لانفيرمي في فمي لو فيرميي عطاهم اقتراح انهم ياخذوا كلب صغير ديال الحراسه un petit chien de garde ولا un petit chien qui يعني un tout petit chien pour donner l'éveil. La situation finale est une détente par l'action est terminée et l'on retrouve une situation équilibrée. La situation finale هي واحد المرحله ديال عوده التوازن. اذا هما كانوا من بعد لي بيريبيسي وهاد الاحداث اللي وقعوا يعني ملي غادي ياخذوا ديك الكلب غادي يرجعوا في حالاتي يعني نوعا ما. هنا راه ما كايناش سيتياسيون في فينال، انا راه حنايا مازالين في لي مود دو ريزوليوشن. اما السيتياسيون فينال ما كايناش. نتوما تقدروا ديروا اون سيتياسيون فينال يعني انهم صافي خداو كلب وصافي بدات الحراسه مزيان وغاديين عايشين، او ديروا بحال اللي داروا لكم هنا وعطاكم اقتراح انكم تكملوا هذه القصه هذه. قال لكم مدام لو فيفر اي روز فينير بور افوار ان تو بيتي شيان. خداو كليب صغير لو فولور ريفان بورتون واخا هكاك رجع الشفار. ايماجيني لا سويت، تخيلوا شنو غيوقع من بعد من رجع الشفار. داكوغ. هنا اقترحوا لكم بعض الليكسيك، بعض الكلمات اللي ممكن تستخدموهم في تكمله القصه. مثلا مونتي لا غارد، فيي، اتر اوزاغي، être à l'affût, guetter, épier, mordre, fuir, crier, hurler. Donc هادو لي فيرب اللي ممكن تخدموهم في هاد التكمله هذه. يعني مثلا القضيه مازال ما حبساش، نتوما غادي تجبدوا في القصه شنو غتقولوا اذا رجع الشفار مثلا شنو ممكن يوقع. كلشي ممكن يوقع. Le voleur مثلا a volé, des retrouvailles inattendues, sauvé par son chien, Madame Lefebvre, un rêve impossible à réaliser pourtant. Donc هنا راه داير لكم كيفاش pour rédiger une séquence narrative pour réussir votre tâche imaginaire خصكم تخيلوا. دونك هنا بحال غادي تبداو بحال مثلا في النهايه ديال هذا الشيء هذا غادي ديروا بحال غتبداو سيتياسيون انيسيال داروا جديد وغتبداو يعني سيتياسيون انسان نقولوا بلا ما نهضروا عليها لان ديجا كاينه. بحال غديروا واحد لي مون بيرتورباتور جديد في وسط هذا في التالي وغادي تعطيو دي بيريبيسي جدادين وسيتياسيون فينال وحده اخرى. داكوغ. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي قلت لكم، تكونوا فهمتوا شنو هما المميزات ديال يعني الهدف ديال هذا الدرس هو انكم تفهموا شنو هما المميزات ديال ان تكست ناراتيف. داكوغ. ان تكست ناراتيف شنو اللي كيميزو. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بجيم، كليكوا على جيم اشاك فوا كتفرجوا في لي فيديو ديالي، بارطاجيو مع اقصى عدد ممكن من الناس اللي كتعرفوهم، وكتبوا في لي كومونتير واش عجبتكم هاد القصه هذه ويعني وشنو فهمتوا من الشرح الا كنتوا فهمتوا، وإلا ما فهمتوش قولوا شنو ما فهمتوش. وكنتمنى لكم التوفيق والله يسعدكم جميعا. بالنسبه للفيديو اللي غادي من بعد ان شاء الله غادي ندير ديال التاسع ومن بعد نشوف السيزيام. بون كوراج يا بيانتو.